شوفوا ربي كيف بده كاتب لكم حاجة رم يفكها لكم حد عامر مشى للمطار شي يسافر الحج. يا أخي في وسط الإجراءات الأمن غاديك قالوا له راهو اسمك فيه مشكل أمني ولازمنا شوية وقت، وفي الوقت اللي هو قاعد يستنى فيه باقي الحجاج الكل كملوا أوراقهم وطلعوا في الطيارة. وكيف تحلت المشكلة صيي وباش يطلع في الطيارة، الطيار قال له ما نجمش تحلك الباب، وبالطبيعة الطيارة طارت من غيره هو، والضباط في المطار قالوا له الله غالب ما كتبتلكش المرة هذه. أما عامر رفض يغادر المطار وقعد في المطار غاديك قال لهم أنا نيتي كانت الحج وإن شاء الله باش نمشي لمكة. فجأة يجيهم أخبار الطيارة فيها مشكلة ورجعت للمطار. عامر مسكين فرح. بعد ما تحلت المشكلة والطيارة باش تطير، الطيار كيف رفض باش يحلوا الباب. يا أخي تلفتوا الضباط قالوا له مرة أخرى، قالوا له راهي مش مكتوبة لك المرة هذه، قال لهم لا أنا نيتي الحج وباش نمشي لمكة. المهم الطيارة مشيت على روحها وشوية آخر بعثوا لهم قالوا لهم راهي الطيارة فيها نفس المشكلة لازم نرجعوا للمطار. حاسيلو الطيار في الآخر قال لهم أخرج راني أنا مانيش باش نطير كان ما تركبوش عامر معانا. يعني والله ماني نحكي لكم في نكتة راهي بالحق صارت، وعامر صور فيديو في المطار عينيه مسكين كانت تدلع بالفرحة. إنما أمره إذا أراد شيئًا أن يقول له كن فيكن. شنو رايكم أنتم في اللي صار لعامر؟ والله صدقوني أنا فرحانة له من كل قلبي.